معجب ينهار بعد لقائه بنور ستار. سعر بطاقة حفل أم البيس في الأردن بس $1000. تالا صفوان تخسر وجهها لأنها كانت تلعب بالنار. الشامي ونوال الزغبي في دراما الكبار. إليكم درامات الأسبوع في فيديو. انهار معجب كبير بعد لقائه برائدة الأعمال وصانعة المحتوى والمؤثرة والطالبة الجامعية والرقم السهل نور ستارز. أنا الرقم الصعب. أيوة. المعجب أبدى مدى انبساطه وفرحه بلقائها، وحصد الفيديو 148 ألف like خلال يوم واحد فقط، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سعر بطاقة حفل أم البيس في الأردن بس $1000. رح آخذ كل رفقاتي على حفلة الأردن، وللأسف الحفلة التغت. إيه عزيزي المشاهد، روق وهدي أعصابك، الوضع relax خلص. أنت عم تحضر حفل عرابة عرابين الجيل، معقول تدفع أقل من $1000؟ القصة أنه بيسو حمست الجماهير لحفلة بالأردن. أهل الأردن be ready لأنه أنا جاي. والشركة المنظمة طرحت التذاكر بالسوق بسعر بيتراوح بين 40 و110$ لكل الفئات، بس يلي صار إنه فجأة التذاكر صارت تنباع بالسوق السوداء بين ال400 وال700 دينار، يعني في تذاكر بيوصل سعرها حرفياً لل1000$ عزيزي المشاهد. يعني في ناس عم تشتري تيكتات كمية ويروحوا ينباعوا بالسوق السوداء ب400 دينار. الشيء اللي خلى أم البيس تلغي الحفل كله، وحسب كلام شهد الشمري صار خلاف بين منظمي الحفل وأم البيس. سفرة عمان انلغت، صار اكو ما ادري يعني خلاف بين المتعهد وبيسان، ما اعرف شنو اللي صار الصراحه. ويا سيدي في ناس قالوا انه التذاكر ما انباعت، يعني الحفل يلي حضروه 170 ألف بالسعودية على حسب قول صفحات الأخبار، و125 ألف على حسب قول بيسان، ما في حدا حابب يحضره بالأردن. 120 ألف 25. تالا صفوان تلعب بالنار، وهيك صار بسبب عمليات التجميل. يا جماعة اليوم صحيت من النوم شفت وجهي بهذا الشكل. ايه عزيزي المشاهد، الناس عم بيقولوا انه صار هيك بتالا بسبب هوسها بعمليات التجميل، وهي مو اول مرة تالا بتطلع explore. شوفوا دراما ال extension يلي عملتها لما كانت بس مع مذيعة بلينكس تحكي بسرعة. هل ال extension بيعمل ثعلبة نقلت العلوم على تيك توك تالا صفوان explore بسبب شعرها.